له الفضل في إدخال اللغة العربية إلى عالم الحواسيب، عراب التكنولوجيا العربية وصانع مجد العرب في البرمجيات الحاسوبية. وقف في وجه بيل غيتس وتحدى مايكروسوفت في المحاكم. هو محمد عبد الرحمن الشارخ، رجل الأعمال الكويتي صاحب قصة النجاح المنسية. في عالم حكمه الغرب دخل اللعبة وسلاحه اللغة العربية. اتحد مع العملاق الياباني شركة ياماها فصنع أول حاسوب عربي وحقق نجاحات خيالية بمبيعات قياسية رغم رفض الحكومات لدعمه بل لحد الوقوف ضده، بالإضافة لمشكلة غزو العراق للكويت وعرقلة مايكروسوفت لتقدم الشركة. إلا أنه ومؤخرا فقد تحصل محمد الشارخ على جوائز تكريمية لمسيرة عظيمة مستمرة ليومنا هذا، فهو إلى الآن يواصل تحقيق إنجازاته المتميزة مع اللغة العربية. فما قصة محمد الشارخ؟ وكيف تمكن من صنع أول كمبيوتر عربي؟ وماذا كان مصير هذا الاختراع؟ ولكن قبل أن نجيب عن هذه الأسئلة لا تنسى الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائك. صانع صخر. تبدأ قصتنا مع ولادة محمد الشارخ في مدينة الكويت سنة 1942، لتتوالى الأحداث عليه حتى تحصل على شهادة البكالوريوس في الاقتصاد من جامعة القاهرة، مضيفا إليها درجة الماجستير في التنمية الاقتصادية من كلية ويليامز بولاية ماساتشوستس. انطلقت بذلك واحدة من أفضل قصص نجاح العرب، إذ أن بدايات الشارخ كانت مع توليه لمنصب نائب مدير صندوق الكويت للتنمية الاقتصادية في الفترة الممتدة من 1969 إلى 1973، قبل أن يتقلد منصب نائب المدير التنفيذي بالبنك الدولي لإعادة البناء والتنمية بواشنطن حتى عام 1975، ليتم تعيينه على إثر ذلك كرئيس مجلس إدارة البنك الصناعي الكويتي لحدود سنة 1979، مما قاده فيما بعد بصفته رجل أعمال واستثمارات أن يستثمر في مجال ألعاب الأطفال، حينما أطلق جهازا مشابها للأتاري عام 1982، والذي لاقى نجاحا باهرا على مستوى العالم العربي. فما كان منه إلا أن توجه إلى تطوير مشروع أول حاسوب عربي رغم معارضة مستشاره للفكرة لما فيها من تحديات قاسية، ولذلك ولما سيحققه أيضا في بقية مسيرته المتواصلة إلى وقتنا الراهن، فقد تم تتويج محمد الشارخ تقديرا لإسهاماته البارزة في مجال البرمجيات العربية بجائزة الرواد من مؤسسة الفكر العربي، وجائزة أفضل رجل مساهم في تقنية المعلومات عام 1997، وإضافة لشهادات التقدير من المؤسسات العربية والكثير غيرها. فقد تحصل أيضا على جائزة الرؤية الإلكترونية عام 2002. فليس بالغريب أن يتحصل رجل 80 سنة محمد الشارخ على كل هذه الجوائز، وبصمته في مجال البرمجيات ستخلد في صفحات التاريخ العربي بحروف من ذهب، فهو صاحب الفضل في كل ما نكتبه باللغة العربية على أجهزتنا الحاسوبية منذ أواخر القرن السابق. صخر، المجد العربي. مع بداية نجاحه في عالم الألعاب الإلكترونية وكما ذكرنا قبل قليل، فقد اتجه محمد الشارخ إلى تكوين شركة خاصة بصناعة الحواسيب بعدما نالت فكرته القبول من مجلس إدارة مجموعة شركات العالمية، خاصة وأنه نجح في عقد صفقة شراكة مع شركة ياماها اليابانية وصفقة تعاون مع شركة مايكروسوفت التي وافقت على تزويد شركة صخر بنظام التشغيل المسمى في ذلك الوقت ب MSX. فبذلك تم تأسيس شركة صخر في عام 1982 كشركة كويتية تابعة لشركة العالمية للإلكترونيات. وأما عن اسم صخر فبحسب الشارخ فقد استلهم فكرته من المثل القائل: العلم في الصغر كالنقش في الحجر، خاصة وأن فكرة الشركة بحد ذاتها هي إنتاج حواسيب تعتمد على اللغة العربية لأول مرة منذ ظهور الأجهزة الحاسوبية. ولأن اللغة العربية هي أساس المنتج، فقد اعتمد الشارخ في خطته على استقطاب الموهوبين من الشباب العربي في مجالات التقنية والبرمجيات،
فكان أهم أعمدة فريقه هو العالم المصري الدكتور نبيل علي، الذي ساهم في وضع أسس وقواعد اللغة العربية ومكننتها بالحاسوب. ورغم التحديات الكبيرة التي واجهتهم في تعريب أجهزة الحاسوب مثلا لما تختص به اللغة العربية من قواعد نحو وصرف صعبة، إلا أنهم نجحوا في بيع أكثر من 300 ألف وحدة من نسخة بي سي صخر AX170 بالاشتراك مع الشركة العالمية وشركة برق للبرمجيات وحتى شركة كونامي اليابانية. فقد تم بيع عشرات الآلاف من البرامج والتطبيقات المشتركة، ولم يكن ذلك شيئا أمام ما قدمته شركة صخر لعالم البرمجيات والتكنولوجيا العربية، حيث إنها ساهمت في تطوير عدة تكنولوجيات كالجيل الجديد من تقنيات المعالجة الطبيعية للغة العربية NLP، كما وأنها اشتهرت بالبرامج الدينية والألعاب، إذ أنها أنتجت برنامجا للقرآن الكريم والحج ولعبة مغامرة البطريق واختبار المعلومات. برامج كثيرة أخرى جعلتها تشكل طفرة في مجال البرمجيات العربية، لتبرز حواسيب صخر عربيا بشكل غير متوقع في ظل منافستها مع أجهزة الغرب المتطورة. حينها تمكنت شركة صخر من بيع ما يقارب 2,000,000 نسخة من أجهزتها في ظل ظروف لم تبتسم لها يوما، خاصة وأن هذا النجاح القياسي تزامن مع حادثة غزو العراق للكويت سنة 1990، والتي أجبرت الشارقة على نقل مقر الشركة بالكامل إلى مدينة هيلوبوليس في القاهرة. ولأن المصائب لا تأتي فرادى، ففي تلك الفترة القاسية أعلنت شركة مايكروسوفت عن إيقاف تطوير نظام MSX، ومستغلة لحالة شركة صخر المأساوية تمكن بيل غيتس من ضم أهم عقلين في الشركة بتقديم إغراءات يصعب رفضها. وفقط لتعلم مدى أهميتهما، فهما أساس تعريب برامج مايكروسوفت المكتبية الشهيرة. لكن أيا يكن، فإن الشارخ لم يسكت عن فعلة بيل غيتس، فقاضاه ووقف ضده الند للند في المحاكم في صراعات متعددة. لكن في حقيقة الأمر كانت تلك الفترة بداية النهاية لقصة كمبيوتر صخر، أمل العرب في منافسة عمالقة الغرب. فرغم أن الشركة واصلت العمل على صناعة البرمجيات وابتكار برامج عربية تعد أساس البرامج والمشاريع الحديثة، لما ابتكرته من تقنيات متعددة أخرى كتقنية التعرف الضوئي على الحروف العربية OCR، وبرامج النطق الآلي والقراءة الآلية للنصوص العربية وحتى الترجمة. إلا أن محمد الشارخ المؤسس الأصلي كان قد أعلن عن قراره بالتقاعد من إدارة شركة صخر في عام 2005. نهاية متوقعة وانطلاقة جديدة. بالعودة إلى حقائق انهيار حاسوب صخر، فبحسب محمد الشارخ فغزو العراق وحادثة مايكروسوفت لم تكن السبب الأول في ذلك، إذ بحسب وصفه فبيروقراطية الحكومات العربية ساهمت بشكل رئيسي في قتل الحلم العربي وفشل رهان العرب على منافسة عمالقة الغرب في مجال التكنولوجيا وتقنية الحاسوب. فقد أكد على أن كمبيوتر صخر كان متقدما زمنيا عن حاجة المجتمعات العربية التي قزمته وشككت في إنتاجه العربي، مضيفا أنه في ظل انعدام دعم الحكومات العربية كانت الاستثمارات الخاصة مصدر تمويلهم الوحيد أمام خط إنتاج مكلف، خاصة وأنه ذكر أن أحد المسؤولين العرب لإحدى الدول العربية كان قد قال في الماضي: هل ما لا نستطيع نحن أن نفعله تستطيع أنت أن تفعله؟ مما يوضح وجهة رأي محمد الشارخ التي ترى أن الحكومات العربية هي سبب نهاية مشروع حواسيب صخر. لكن وعودة إليه، ففي وقتنا الراهن فقد تمكن محمد الشارخ من مواصلة حبه للغة العربية عبر إطلاق مشروعه الجديد القائم على التصحيح الآلي للكتابة إملاء ونحوا بواسطة الذكاء الاصطناعي، والذي بلغت دقته أكثر من 85%، مستخدما ما يزيد عن 500 قاعدة لغوية في علم النحو بهدف الوصول إلى دقة تعادل 90%. حسنا، إذن ماذا عنك؟ ما رأيك بإنجازات محمد الشارخ؟ وهل كنت تعلم بحقيقة حاسوب صخر الأول من نوعه عربيا؟
شاركنا رأيك في التعليقات.